الدكتورة هدى جمال عبد الناصر. كل سنة وحضرتك طيب يا فندم. وانتم طيبين جميعا. اهلا وسهلا. يعني كنت بوجه الشكر لحضرتك ووجهته من قبل في مناقشة رسالة الدكتوراه. هذا الجهد سواء من خلال المنصة اللي موجودة على مكتبة الإسكندرية أو فيما بعد ذلك في المتحف أو المشروع الخاص بوثائق 23 يوليو، إلى أين وصل هذا المشروع على مستوى البحث وعلى مستوى النشر دكتور؟ هقول لك حاجة. المشروع يعني أنا نشرت سلسلة من الكتب باسم جمال عبد الناصر الأوراق الخاصة. نعم. ودي فيها الوثائق اللي كانت متاحة وجدتها في مكتبه في بيتنا في منشية الفجر. هو المفروض 6 أجزاء اللي نزلوا في السوق 4. آخر جزء كان الوحدة المصرية السورية. الجزء الخامس جاهز بس لسه في المطبعة. الجزء الخامس بياخد من أول الانفصال لغاية عدوان 67 بقى أنا بشتغل فيه. أنا عشان كده الحقيقة قبل ما أخلص الكتاب ولا حاجة بديت أنشر وثائق 67 في مكتبة اسكندرية على موقع الرئيس هناك nasir.org. أول واحد يدخل على مكتبة اسكندرية ويقول جمال عبد الناصر. فأنا بحاول على قد ما أقدر يعني أوفر للباحثين هذه الوثائق، لأنه أنا في كتاباتي لا بدافع ولا أي حاجة. أنا بعرض الموجود. أستاذتنا يعني خليني أوجه من خلال حضرتك أيضا رسالة للشباب أن يقرأ وأن يحدد اختلافه وأن يقرأ ويبحث عن والوثائق. صح معالي الدكتورة؟ أيوه. ويحدد اختلافه من خلال الآراء المتنوعة والشهادات والمذكرات موجودة. هقول لك حاجة. اتفضل. الجيل ده ما بيقراش. اللي هيقرا هو حاجة من يا إما باحث بيقدم رسالة أو بيقدم بحث أو شخص مهتم عايز يعرف الحقائق إيه يعني. ودول الحقيقة مش عايزة أقول قلة بس يعني مش زي زمان. يعني زمان لما ما كانش فيه إلا الإذاعة فقط كانت الناس بتقرأ، لكن دلوقتي بقى في التلفزيون والفضائيات والإنترنت والحاجات دي كلها. إنما طبعا أنا بدعو الشباب لازم يعرف تاريخ بلدنا، مش بس تاريخ ثورة 23 يوليو، تاريخنا إحنا من أول محمد علي. طب هل الشباب دول مش عايزين يعرفوا إزاي أسرة دخيلة جت حكمت مصر؟ محمد علي ده العسكري الألباني إزاي استطاع إن هو يحكم بلدنا؟ مش لازم أي يعني طالب تاريخ يبقى عايز يعرف. ده كله فيه كتب. يعني أنا الحقيقة بأزكي قوي كتب عبد الرحمن الرافعي، ودي مكتبة الأسرة عادت نشرها وسعرها متاح جدا بالنسبة للشباب. الحقيقة كتبه مستلمة من محمد علي لغاية 1964. هو توفى بعد كده. أستاذتنا أيضا مجهود حضرتك في التوثيق مجهود يمكن قديم دلوقتي 20 سنة تقريبا يا فندم؟ أنا بقالي 22 سنة 22 سنة عملية التوثيق، بس أنا مركزة على الفترة اللي هي بعد ثورة 23. لكن أنا قبل كده بدعو الشباب إنهم يقروا الفترة السابقة عشان ما حدش يضحك على عقلهم، وعلشان يعرفوا إيه بالظبط اللي ثورة 23 يوليو أنجزته. يعني مثلا حال الفلاح المصري. تعال قول لي الشباب واخدين العملية مسلم بيها. الفلاح ده بالعكس، ده الفلاح بياخد حقوقه، ده الفلاح بيحتاج، ده في جمعية تعاونية ايه. اوكي، لكن هل دول يعرفوا كان حال فلاحنا ايه قبل الثورة؟ محدش يعرف. فلازم يقروا. يعني عشان كده انا بفضل القراءة من المصادر الاولى والاساسية علشان هو يقول رأيه الخاص بيه. اسمحي لي ايضا معالي الدكتورة، حضرتك مايلة الى الجزء التوثيقي. الان رئيس مكتبة اسكندرية هو زميل دفعة وهو معالي السفير الدكتور مصطفى الفقي. ايوه. يعني اللغة كيف هي في عملية التوثيق من خلال التزامن في الدراسة من قبل؟ لا الحقيقة انا عايزة اقول لك حاجة. اتفضلي. الفضل كل اللي حصل هو للدكتور اسماعيل سراج الدين. نعم. يعني هو بيشتغل معايا بقاله 16 سنة. موفر لي كل الامكانيات اللي انا طلبتها الحقيقة. يعني وخلي بالك يعني الاسم يمكن يخليك يقول لك ده عائلة سراج الدين دي من قبل. لا، ده عالم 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 ومصر تفتخر بيه. والتاني برغم كل شيء، يعني لو قلنا لا هو مش واخد اي
جانب ولا حاجة، هو الجانب الوحيد بتاعه هو العلم. فلما جه مصطفى زميلي طبعا كلمته وهنيته كده. الحقيقة طبعا مصطفى ده يعني زي اخ ليا، ولكن لسه احنا مبتدئين سوا بنجدد الموقع، وانا على طول عندي مادة زيادة بقدمها للموقع. الحقيقة يعني كما أشرت الموقع متكامل، بمعنى إن الواحد يشوف فيه مثلا خطبة فعايز يقراها موجود، عايز يسمعها موجود، عايز يشوفها فيديو موجود. هناك صور الرئيس جمال عبد الناصر لمن لا يعلم كان هاوي تصوير، وبالتالي هناك أيضا برضه حاجات خاصة حضرتك دفعت بيها للمكتبة أو للموقع علشان يزداد ثراء. طبعا. بالنسبة للصور ده في فوق عن 50,000 صور. الحقيقة كان عندنا الأرشيف ده الله يرحمه حسن دياب، بعد والدي سلمني كل الارشيف على نيجاتيف، وانا وديت كل النيجاتيف دوت مكتبة اسكندرية وحطوه عندهم. اي واحد النهارده ان شاء الله في امريكا عايز صورة هيلاقيها. اسمحي لي معالي الدكتورة هدى جمال عبد الناصر، انا كباحث واطلعت على الموقع وكان المصدر بتاعي كان في الجزئية الخاصة بهيئة التحرير و 52 53. هذه الجزئية ربما انا كملتها من ارشيف الاهرام، فمعرفش هل هناك فكرة ان احنا نكملها ايضا على الموقع؟ لا انا عايز اقول لك حاجة. اتفضل حضرتك. مفيش مصدر يعني مكان فيه كل حاجة حتى في انجلترا وامريكا. انا حطيت الحاجات اللي كانت عند والدي. نعم. لو ربنا بقى اداني العمر اقدر ابتدي ابحث عن حاجات تانية، ابتدي اروح ارشيف مجلس الوزراء، تمام، اطلب ارشيف رئاسة الجمهورية. لكن انا كل ده ال 22 سنة اللي فاتوا كنت بعمل الخطب. اولا دي اول حاجة ابتديت فيها، الخطب لوحدها خدت 6 سنين. عملت يوم بيوم الثورة بالنسبة لوالدي، دي خدت 3 سنين، 45,000 بطاقة عملناها. دي موجودة بتسهل الباحث انه كان لازم يعمل دي قبل ما يشتغل، يعرف كل يوم في ايه، كل يوم حصل ايه، جاهزة موجودة له. عملنا بقى بعد كده الوثائق بتاعت الرئيس. انا الحقيقة ابتديت ب 67. ليه؟ لانه 67 دايما مسار جدل، وللأسف لسه اخيرا امبارح قارية ان في صحفيين في كتبهم بيقولوا جمال عبد الناصر مات سنة 67. انا بعتقد نظري انا ده مش حقيقي، ده بدأ ثورة جديدة بعد ما رجع للحكم يوم 10 يونيو 67. طبعا الكلام ده اللي يثبته الوثائق اللي انا نزلتها. فيعني انا ما بحبش اقول حاجة الا مدعمة بالوثائق. اسمحي لي معالي الدكتورة ايضا في اطار رؤية حضرتك ايضا ان لدينا وثيقة بيان 30 مارس ولدينا وثيقة اخرى على الارض وهي حرب الاستنزاف، كل هذا يدعم ما قلتيه معالي الدكتورة. ده موجود. شوف انا عايز اقول لك حاجة. من يومين بس منزلين 68 وثيقة 67. الوثائق دي ايه؟ مش اي وثيقة، الوثائق دي مقابلات الرئيس مع الرؤساء اللي جم، واولهم كان باتجورني رئيس الاتحاد السوفيتي، ده جه من واحد من 23 ل 24. كل الرؤساء العرب اللي جم في محاضر مجلس الوزراء، لان الرئيس كان بعد لما رجع بعد في 9 يونيو هو اللي رأس مجلس الوزراء. طبعا في وثائق عسكرية دي مش عندي، دي موجودة في قيادة الجيش، ولكن انا يكفيني اللي اتكلم عليه في مجلس الوزراء واللجنة التنفيذية العليا من الناحية العسكرية، وغير كده ده نواحي فنية وجايز تكون الدولة مش عايزة تنشرها لغاية دلوقتي. لكن انا عايزة اقول لك بمعدل العالم كله كل الوثائق دي مفروض تتنشر. يعني في بلاد انجلترا عاملة 30 سنة وامريكا، وبعدين في بعض الدوسيهات بس بيعملوها 50 سنة. امريكا طبعا نشر كل حاجة على الانترنت، ولكن الا CIA وثائق المخابرات الامريكية بعضها القليل هو اللي منشور، طبعا بعض الاخر غير منشور. انا حطيت وثائق الامريكية والبريطانية. الامريكية علشان مشكلتها الكم الهائل ممكن الباحث يتوه.
اما البريطانية فدي انا رحت بنفسي انجلترا وصورتهم صفحة عشان مش موجودين على الانترنت. نعم. استاذتي، ما هو الجديد؟ احنا حضرتك كلمتينا على وثائق لغايه امبارح، هل هناك مثلا فكره لتدعيم المتحف؟ والمتحف اديله تقريبا سنتين يا فندم؟ المتحف سنة ونص، سنتين. هل في فكره لتدعيم المتحف وجود مثلا؟ اتفضل حضرتك. بالنسبه للمتحف احنا اسره جمال عبد الناصر ادينا لهم كل الحاجات اللي عندنا. نعم. ما عندناش خلاص حاجه تتحط في المتحف، الا بقى لو كانت الدوله عندها حاجه تحب تعرضها في هذا المتحف. نعم. بالنسبه للموقع زي ما قلت لك انا ابتديت 67، لكن خلال 3 أسابيع هتتحط جميع الوثائق اللي عندي من قبل كمان قيام الثوره، يعني من والرئيس لسه طالب وظابط لغايه دلوقتي. 67 اصل كانت فيها مشكله مش قادره انزلها بسرعه. ليه؟ لان انا ما لقيتهاش ورق، ما لقيتهاش مكتوبه، انا لقيتها مسجله على شرايط، عارف شرايط زمان دي اللي على بوبينات دي، لقيتها كده. فحتى كلمت الاستاذ سامي شرف، قلت له ايه يا استاذ سامي انتوا قال لي واحنا كان عندنا وقت نعمل حاجه، ما لحقوش يفرغوا حاجه من الايه، من هذه. دول 3 سنين ونص يعني مليانين بالعمل الداخلي والخارجي والعسكري، كل ده موجود. فانا الحقيقه بفرغ الشرايط دي، بتاخد العمليه وقت كبير لاني بجيب ناس يفرغوا وبعدين انا براجع وراهم 3 مرات يعني. فانا خلصت 67. اسمحي لي معالي الدكتوره يعني اشير بس للنقطه، الرئيس جمال عبد الناصر يعني كان معنيا بفكره التوثيق لدرجه ان في بعض الوثائق هو اللي كتب المحضر بنفسه بايده. نعم. طبعا ده لما كان بيروح اي مؤتمر قمه وكده يكتب مثلا المؤتمر القومي للقوى الشعبيه 62 تلاقيه كاتب ملحوظات بايده. وطبعا الملحوظات دي تهم لما تكون دراسه عن الشخصيه، تشوف هو ايه اللي بيشده وايه اللي بيهمه، شايف؟ لا طبعا يعني الوثائق دي بتفتح مجال كبير قوي من نواحي كتير. يعني مثلا هقول لك على حاجه ادهشتني، انا منزله 1000 اغنيه وطنيه وفوجئت على التلفزيون الدكتوره هدى زكريا عامله بحث التخرج هي قسم اجتماع عن هذه الوثائق وتاثيرها، عن هذه الاغاني وتاثيرها على المجتمع. شايف يعني منزله الطوابع، في ناس مهتمه بالطوابع، منزله الكاريكاتير، منزله كل حاجه انا قدرت اجمعها. بس دي مجهود محدود برضو. انا مركزه اساسا على الحاجات اللي هي سري للغايه، عشان هي دي اللي الاساس اللي هتدي المعلومات. نعم. استاذتنا الاستاذه الدكتوره هدى جمال عبد الناصر، يعني ما اقدرش في هذه المناسبه ان انا افوت سؤال حول الرئيس جمال عبد الناصر ليله 23 يوليو. كيف كانت الصوره وانت شاهده على هذه الذكرى؟ لا انا مش شاهده، انا يومها كنت عندي 6 سنين فلكن والدتي كتبت مذكراتها وهي ذاكره في هذه المذكرات انا نشرتها. حكت اليوم ده حصل ايه، وان هي ما كانتش تعرف ان هو رايح يعمل ثوره هو وزملائه. لطيف قوي لو اطلعت على هذه المذكرات. استاذتنا الاستاذه الدكتوره هدى جمال عبد الناصر، كل سنه وحضرتك طيبه والاسره اسره الزعيم طيبه وبخير احنا بخير. احنا الحقيقه يعني انا مش سعيده لان الاحتفال السنه دي بقى لنا كذا سنه الاحتفالات كبيره لما بنقارن قبل كده يعني. بس انا عارفه ان ثوره 23 يوليو ليها مبادئ. نعم. وليها قيم. نعم. هي دي اللي عايشه لغايه النهارده. التطبيق بيختلف طبعا حسب العصور يعني. نعم. انت ما تقدرش. جمال عبد الناصر لو كان عايش لغايه النهارده كان ممكن يغير. صحيح. بعد 67 غير، وده موجود في يعني في مجلس الوزراء وجلسات مجلس الوزراء واللجنه التنفيذيه العليا. نعم. انا زعلت قوي لما احد الصحفيين قال جمال عبد الناصر مات بعد يوم 5 في يونيو 7. زعلت جدا
لان انا كبنته شفت قد ايه هو ضحى بحياته. ده راح عنده 52 سنة، انت بص حواليك عنده 52 سنة. صحيح. ولما تشوف الشغل بقى ده على الموقف ان شاء الله احنا بنكمله اول باول، هتشوف قد ايه ضحى بحياته. نعم. قد ايه عمل ثورة جديدة فعلا. صحيح. بعد ما رجع في 10 يونيو. فاتأثرت قوي بالكلمة دي. بعدين قلت لنفسي اعداء الثورة هيظلوا طول ما قيم الثورة والشباب مطلع لها، طول ما هنلاقي دايما الاعداء مش طايقين. وخاصة ما تنساش رئيس السيسي من جيل الثورة. نعم. ولما تشوف قيمه متأكد جدا بهذه الثورة. طبعا زي ما قلت لك السياسة بتختلف من عصر لعصر، التطبيقات بتاعت هذه المبادئ بتختلف. مثلا الواحد مش لازم ينسى ان توجهات الرئيس السيسي دي مجننة ناس كتير صحيح في الداخل وفي الخارج. استاذتنا يعني لا عفوا يعني احنا كلنا سعداء وفخورين بثورة 23 يوليو، وفخورين ان في شباب من مصر ضحى بحياته من 66 سنة وطلعوا علشان يقلبوا هذا العهد زي ما كنا بنسميه زمان. ويطلعوا الانجليز يعملوا لمصر مكانة عربية ودولية. أستاذتنا مرة أخرى أشكر لحضرتك شكرا جزيلا. دمتي لنا وتأكدي أن الحقيقة لدى الباحثين في دراساتهم العلمية المحكمة، وأن الحقيقة موجودة أيضا في الوثائق، وأن الحقيقة يعني لدي توصيف لها تسمحي لي معالي الدكتورة أن الحقيقة بسيطة وواضحة. أنا شاكرة جدا مش قادرة أقول لك إيه مدى شعوري بالاحتفالات بتاعتي. شكرا لك مرة أخرى الأستاذة الدكتورة هدى جمال عبد الناصر، شكرا لك على هذه الإضاءة، وكل سنة وحضرتك طيبة والأسرة الكريمة بخير. وأنتم طيبين. الستة، المبدأ الأول القضاء على الإقطاع. الحكاية وما فيها لمن لم يقرأ من قبل، كان في حاجة اسمها فكرة الالتزام دي كانت موجودة أيام الاحتلال العثماني، اللي هي فكرة ان واحد مع مساحة اراضي كبيرة من ارض مصر هو اللي بيتولاها. تحولت الى فكرة الاقطاع فيما بعد ذلك. الفلاح ما كانش بيملك ارض، دي كانت الصورة. جاء ثورة 23 من يوليو بعد شهرين من قيام الثورة بقانون الاصلاح الزراعي. سنتناول الفارق فيما بعد ما بين الاصلاح الزراعي والاستصلاح للاراضي، لأن هذا مختلف عن ذاك. خلونا نتكلم الأول مع ضيفنا ونعتذر له عن طول اللقاء السابق. أهلا بك سيادة النائب رائف تمراز، وكيل لجنة الزراعة والري بالبرلمان وعضو مؤسس لنقابة الفلاحين. أهلا بحضرتك. أهلا. الفلاح أصبح مالكا مع ثورة 23 يوليو بعد أن كان أجيرا وربما أقل من الأجير. يعني احنا عاوزين بس نتكلم النهارده في هذه الثورة العظيمة اللي طبعا كان مبتداها ضباط الأحرار، وطبعا سندها الجيش وسندها الشعب، وخاصة الفلاح المصري الذي هرول على هذه الثورة لما عناه من ظلم جامح من أثر هؤلاء الإقطاعيين اللي كانوا دايما بيسخروا الفلاحين أن يعملوا بدون أجر. وكان ده هذا رؤية السيد الرئيس جمال عبد الناصر عندما تولى مناصب الحكم، وبدأ ان هو يعمل قانون الاصلاح الزراعي اللي به الفلاحين كلهم اخذوا هذه الاراضي، وبدأت ان هم يعني يعملوا في اراضيهم، وان هم ما يكونوش يعني تحت يد حد، ولكن كان لهم السلطان وكان لهم ان هم يديروا مصالحهم بدون ان حد يأمرهم كما كان يأمرون او يأمرون من قبل هؤلاء الاقطاعيين اللي كانوا بيعملوا المصريين كان دي مش بلدهم، ولكن كان بيعتبروها ان دي بلد الاقطاعيين او التكية بتاعت الاقطاعيين. فكان الفلاح المصري النهارده لما السيد الرئيس جمال عبد الناصر بدأ بقانون الاصلاح الزراعي، وبس مش قانون الاصلاح الزراعي بس، وعمل 50% في البرلمان للفلاحين. فكان دي الانطلاقه ان الفلاح حس بكيانه وحس ان فعلا الرئيس، وهو اصلا رئيس فلاح في الاصل. نعم. فكان طبعا ان هو كان شاف رؤى هذا الامر في عندما كان يزور قريته او بلده في الصعيد، فكان بيرى الفلاحين هم عايزين ايه ومحتاجين ايه. وكان عندما بدات بوادر الثوره المجيده ثوره 23 يوليو اللي
قام بها الضباط الأحرار وسندها الشعب المصري وخاصة الفلاح المصري اللي النهارده دايما ذاكر الرئيس ان الارض دي هو كل ما يروح يشتغل فيها حاسس ان معاه جمال عبد الناصر، كل ما يروح الجمعيه الزراعيه حاسس ان جمال عبد الناصر معاه، كل ما يروح البنك التسليف ايام زمان حاسس ان معاه جمال عبد الناصر، كل ما يتنقل في اي مكان حتى الاتوبيسات اللي كان نازل الفلاحين تنقلهم من قريه لقريه او من عزبه كان ما نزلتش، مجانيه التعليم اللي كان الفلاح ما بيعلمش اولاده ونزلها السيد رئيس جمال عبد الناصر للفلاحين، فكان طبعا دي يعني الفلاح ساعتها وكان امي بسيط لا يقرا ولا يكتب، وهم كان قاصدين ان الفلاحين ما يتعلموش عشان يفضلوا مأسورين دايما تحت هذه العباءه الظالمه اللي هي الاقطاعيين اللي جاءوا من بلاد كثيره في ان هم ياخذوا الابعاديات اللي كانوا بيسموها في مصر. سياده النائب، يعني كان هناك يعني اتهام جائر لثورة يوليو بأنها فتتت الحيازة الزراعية، لكن من ناحية أخرى هناك ما يعرف بالتعاونيات الزراعية. حضرتك شايف هذه التعاونيات يعني في تقييم أنها كانت مجمعة ليست مفرقة أو مفتتة كما يدعي البعض أو يتهم؟ طبعا احنا مع موضوع هذا الكلام ان هم في تفتيت حدث في تفتيت، ولكن طبعا التفتيت ده كان اتجمع بان كان موضوع ان احنا نعمل زراعات تجميعيه او زراعات المجمعه، وكان بدأ هذا الامر الفلاحين كل جمعيه كانت تنقسم الى نصفين، نصف يزرع كان محصول القطن وده كان الذهب الابيض واللي احنا كنا بنجيب العمله الصعبه بها من الخارج، والنصف الاخر او كانت بتتلت اللي اسمها الدوره الزراعيه. الدوره الزراعيه دي كان هي بمثابه ان احنا تبقى بديل لموضوع التجمعات اللي كان موجوده في عهد الاقطاعيين، وبدأت هذه الموضوع وكنا احنا بالفعل بنصدر الى الخارج وكان عندنا اكتفاء ذاتي بسبب الدورة الزراعية. احنا اللي عملنا بعد ذلك لغينا الدورة الزراعية او مش لغينا الدورة الزراعية، احنا التزمنا بقوانين دولية بتحرير بتحرير بيع المحاصيل الزراعية. انا مش هربط الفلاح ان انا اقول له ان انت هتبيع السلعة بتاعتك النهارده ب5 جنيه و4 جنيه، لا انا سبت السوق حر. فده ادى الى تأثير على الفلاح، وانا كنت بطالب السيد وزير الزراعة السابق الدكتور عبد المنعم البنا ان يكون في الدورة الزراعية تعود مرة اخرى علشان نعمل التجمعات الزراعية. وعلى اثر ذلك احنا عملنا قانون الزراعة في البرلمان هذا العام اللي هو بيقول على وزير الزراعة ووزير الري ان هم يعملوا تجمعات للاراضي او للمساحات او للمزروعات الشرهة للمية، وكان هو بيقصد بيها الارز والقصب، وان هو يكون في اماكن معينة. يعني معناه ان هو عاوز يرجع الدورة الزراعية مرة اخرى، ولكن عن طريق القانون بان احنا نرجع للدورة الزراعية مرة اخرى. وده هذا الامر اللي يتضح جليا ان الفلاح المصري النهارده بتفتيت الحيازات الصغيرة دي، التفتيت ده هو كان الرئيس يعني هل هيسيب الارض لهؤلاء الناس اللي جايين عندنا تكيات وابعاديات ونقول نجمعها؟ هل كان يعني سؤال محير قدام الرئيس، هل الرئيس كان هيجمع هذه الارض ويديها ويعطيها لناس مصريين بنفس التجمعات دي اللي هو ما عملش حاجه، ولكن هو كان في جوهر عينه والنظر البعيد ان هو يديها للفلاح المصري. نعم. فطبعا الاشكاليه كانت موجوده، ولكن احنا بموضوع ان احنا نرجع الدوره الزراعيه مره اخرى، ودي اللي بنستعين بيه انها ترجع الدوره الزراعيه هي الموضوع الشامل اللي هو عدم التفتيت لهذه الاراضي، وان انا عايز ان انا ارجع الفلاح او ارجع الفلاح المصري لان هو يبقى منتج. ان الفلاح المصري حاليا دلوقتي ما عادش منتج، عاد مستهلك. الفلاح المصري النهارده عاد بيشتري البيض وبيشتري السمنه وبيشتري الجبنه من السوبر ماركت. فده طبعا موضوع يعني عاوزين ان احنا والسيد الرئيس عبد الفتاح السيسي عمل قريه الامل في اسماعيليه وعمل فيها الفلاح المنتج وعمل لها الحظيره وعملها. عايزين يبقى الكلام ده يعني يعاد على مستوى الجمهوريه في الاراضي اراضي الاستصلاح الحديثه. نعم. سافتح الملف يعني عن 30 يونيو والاصلاح الزراعي فيما بعد 30 يونيو، لكن سنتحدث الاول عن الري. كان الفكره موجود موسم واحد
بعد السد العالي اصبح هناك مواسم تقدر وعندنا دلوقتي تنوع في الانتاج في الخضر والفاكهه. طبعا ده هو الكلام لما السيد الرئيس جمال عبد الناصر طبعا بدا يعمل السد العالي، وهم طبعا الدول الاوروبيه والغربيه شافوا ان هتبقى فيه نهضه زراعيه اقتصاديه في مصر، وكان بالفعل بعد بناء بداوا يحاربوا، هم مش كانوا عاوزين موال السد العالي، وبداوا ان هم يعني مش عايزين ان السيد الرئيس يعمل السد العالي، ولكن السيد الرئيس بالمجهود والوطنيين اللي كان في ذاك الامر قدروا ان هم يتغلبوا على هذا الامر وبنوا السد اللي النهارده بعد ما كان ري الحياض، وكان ان احنا بنروي مره واحده وممكن تيجي بالغمر، وممكن حتى يعني كان ممكن اروي بالغمر وممكن يتجرف ارضي، يعني المشكله كمان مش انا هروي، لا ممكن يتجرف ارضي وممكن ماليش ماء نهائي. فده اداني ان انا اعمل زراعات مستديمه طول العام، ده اللي عمل قفزه اقتصاديه. وكان ان احنا بعد بناء السد العالي احنا كنا بندي الاقتصاد المصري من الزراعه 69.5% للخزانه العامه للدوله احنا كفلاحين. طبعا دي كان نهضه وطفره، ولكن النهارده انا كفلاح بقول لابد من رجوع برضو تاني الدوره الزراعيه مره اخرى وتجميع الفلاحين. بس انا مش هجمع الفلاحين اقول لهم تعالوا، لازم اديهم ميزات ومميزات عشان ارجع الفلاح. انا لما ارجع الفلاح اقول له يا فلاح لو انت عاوز تزرع القطن ترجعه تاني اجيب لك مكانات جني، لان عندي موضوع الجني القطن ده بياخد نصف ايراد المنتج اللي هو القطن. طب الفلاح يزرع ازاي؟ انا الفلاح الفدان بيجيب لي 5 قناطير وسيل قناطير، وانا اجي اجني الاجره بتاعت الجاني بتاخد 3 قناطير، وانا اتبقى 3 قناطير منهم الايجار ومن ال3 قناطير بيفوضوا. فالفلاح بيهرب من عشان موضوع الجاني. لابد ان انا بتحدث الكلام ده مع في مجلس الوزراء، وتحدث الكلام ده في مجلس النواب، وتحدث الكلام ده مع سيد وزير الزراعه ووزير التجاره والاستثمار، على اساس ان احنا كلنا لازم نكون متعاونين في هذا. لان انا عندي اشكاليه موجوده حاليا في مصر، هي اشكاليه عدم احنا بنستورد زيوت الاكل من الخارج. صحيح. وعندنا عارف القطن اللي كان عارف بذره القطن اللي كان انا بديه للفلاحين وبسمن، وعندي برضو مشكله في موضوع الاعلاف، عندي عجز كبير، انا بستورد من الخارج حوالي 80 او 75 تقريبا في المية علف من الخارج. فانا لما كلنا نلتف حول موضوع مشروع القطن ان انا ممكن ابني مصانع، اشغل شباب، اجيب عمله صعبه من الخارج، بس بالمعايير ان انا هجذب الفلاح، اجيب له رقم 1 مكنه القطن الجن، اديله سلفه بدون فوائد اللي هي مده اسمها كان سلفه خدمه بنديها للفلاحين. انا زي كان 2000 جنيه او 1000 جنيه او 500 حاجه ايامها كان يعني الفلوس لها قيمه. النهارده ممكن اديله 5000 جنيه. اقول لمركز البحوث الزراعيه عاوزين بذره تديني 15 قنطار زي اسود دول العالم. انا النهارده كباحث انا حاليا واقف على 5 قنطار 6 قنطار. طب فين انت مركز البحوث من هذا الامر؟ لابد ان نعمل على يكون عندنا بذور من القطن ان هي تديني 15 قنطار للفدان. هيحس الفلاح ان عنده هامش ربح زي الماده 29 من الدستور بتقول على الحكومه ان تلتزم بتسعير تسعير المحاصيل الزراعيه قبل الزراعه بمده كافيه، وتوفير مستلزمات الانتاج بما يوفر هامش ربح الفلاح. اسمح لي، الميكنه الزراعيه هي بنت ثوره 23 من يوليو، يعني قبل كده كان الموضوع بدائي تماما، ويعني لدينا الصور القديمه طبعا كان المحاريس والسواقي فكره ان الفلاحين في اطار جمعيه معينه يتفقوا على والله الجرار النهارده هياخد ال 20 فدان عند فلان وعند فلان وعند فلان، فقيمه الايجار بتاعه الجرار في اليوم تتوزع على الاشخاص دول. ما هو انا لما راجع الدوره الزراعيه عشان انا موضوع التفتيت، لما راجع الدوره الزراعيه عشان انا مش كون عندهم متداخل، واحد زارع 5 قرد باذنجان والثاني زارعهم باميه والثاني الرابع زارعهم ملوخيه والرابع زارعهم مش عارف ايه. الخريطه المحصوليه يعني الخريطه اللي نعملها ان انا اقول ان انا الجمعيه الزراعيه دي فيها 1000 فدان مساحتها تقريبا مثلا 1000 فدان، انا عاوز ازرع 50% من هذه المساحه محصول معين مثلا زي محصول القطن. ساعتها انا اقدر ادخل الجرار بتاعي يحرط مش هقول ارض منها يحرط ال 500 فدان متجاورين مع بعض. دي انما انا عندي الاشكاليه لازم احلها الاول عشان اقدر انزل هذا الجرار انه يحرط هذه الاراضي، او اقدر اعمل ميكنه او اقدر اعمل خدمه ارض للفلاحين حتى على حساب الدوله او على حساب المصنع اللي ياخد القطن مني. مفهوم. ممكن المصنع اللي ياخد مني القطن يديني تحفيز ان هو يديني خدمه تحسين تربه. فده كل الامور دي لابد انها تتضح، ان انا اعمل للفلاحين اللي هي الدوره الزراعيه اللي انا اقدر اتباع بالفعل، ان انا اقدر وخلي بالك مردود على الفلاح هيكون مردود قوي اكثر من يكون مردود على الحكومه. ليه؟ انا لما اجيب مثلا
منتجع او جمعيه ما وازرع فدان واحد قطن ويجيب لي مثلا 5 اكياس قطن واروح ابيع وادلل على 5 اكياس واقول لهم مين يشتري من القطن هم يبخسوا السعر بتاعي. انما لما يكون انا 500 فدان والجمعيه هو ماسكه الامر هتعمل مزايده على هذا المحصول، هيبقى الفايده بتاعته السعر اللي انا هبيعه سعر مرتفع هيعود على الفلاح نفسه. وايضا ما اشرت اليه لفكره المكنه اللي يعني في الحصاد ده بيؤثر، نعم بيؤثر على الرتبه بتاعه القطن، بمعنى ان النظافه ليها سعر معين وبالتالي بيعود على الفلاح. وطبعا الناس كلها استعملت التكنولوجيا، وجنبنا بلاد كثيره استعملت الهندسه الوراثيه ووصلت ان هي بتطلع القطن، وكان القطن بتاعنا ده بالالوان طبيعيه. فاحنا فين من هذا الامر وفين البحث العلمي الموجود عندنا عشان نوصل هذا الامر؟ خلينا نتكلم برضو على ان مركز البحوث الزراعيه هو ابن ثوره 23 من يوليو، وطلع مجموعه من اصناف التقاوي. اذا كنت حضرتك عايز تخصص على موضوع القطن فهناك معهد للقطن تابع لمركز البحوث الزراعيه. يعني انا بقول يعني المشكله دي اشكاليه عامه على في مصر. الموضوع الادراج اللي موجود فيها البحث العلمي والمغلق عليها لابد من فتحها في هذه اللحظه وفي عهد السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي ان كنا عاوزين ننهض. وده طبعا من اثر ان احنا كان عندنا اطباء وباحثين وعلماء من بعد ما ثوره 23 من يوليو، بعد ما السيد الرئيس جمال عبد الناصر دخل ابن الفلاح المدارس وطلع منهم الدكتور والطبيب والعالم. ففي ابحاث كثيره في الادراج لابد ان تفتح هذه على الابحاث هذه، وان هم مش الدول الاجنبيه تاخد الباحث المصري وتستغله، واحنا في مصر هنا مش قادرين نستغل ابناء المصريين، وان احنا مش هننهض بالفلاح المصري ولا الزراعه المصريه الا بالبحث العلمي، وان احنا يكون عندنا فعلا بحث علمي قوي. وان انا عندي مشكليه برضو موجوده حاليا دلوقتي هي موضوع المرشد الزراعي اللي مش موجود. اتكلم حضرتك عليه اللي مش موجود حاليا دلوقتي في داخل الزراعه المصريه. وان انا عندي برضو ما عينتش مرشد زراعي من سنه 84 حتى الان، وانا عندي حاليا برضو بقول ان انا ممكن استعيد بهذا الامر ان انا عندي 18,000 باحث في مركز البحوث الزراعيه، ان هم المفروض ينزلوا على ارض الواقع على مستوى الجمهوريه كل على حسب تخصصه، بان هم يزودوا الفلاح بالمعلومه والفلاح بديل للمرشد الزراعي، وان هم قاعدين في المركز وما يخرجوش للفلاحين. وهذا الامر لابد ان يتضح للقاصي قدامي ان لابد من مركز البحوث الزراعيه انه ينزل على ارض الواقع مع الفلاح اذا كنا عاوزين نساعد الرئيس عبد الفتاح السيسي بجد وننهض بالزراعه المصريه. ولابد ان نعترف ان احنا الاقتصاد بتاعنا اقتصاد زراعي، ولابد ان نعترف ان احنا ان نهضنا بالفلاح هننهض بالمواطن البسيط اللي هو حاليا دلوقتي منتظر ان احنا ننزل الاسعار، ومش هننزل الاسعار الا بنهض بالفلاح المصري. سياده النائب خلينا نتكلم في اطار احنا دخلنا للفلاح التكنولوجيا غلط، يعني دخلنا له تلفزيون ودخلنا له الساتلايت او الاقمار الصناعيه، فبالتالي معادنه مختلف. لكن في بعض الدول رأيت هذه النماذج قدمت التكنولوجيا من خلال تطبيقاتها على الموبايل. مين عنده الرايه النهارده؟ مين عنده الحرث النهارده؟ مين عنده الجني النهارده؟ فبالتالي دخلت التكنولوجيا صح. اين التكنولوجيا من الزراعه الان؟ هو طبعا ده كلام طبعا علمي مظبوط، وان طبعا التكنولوجيا ده مهم، ولكن التكنولوجيا ده وصل للفلاح الاوروبي او الفلاح الاجنبي ان هو عنده الامكانيات الموجوده. الفلاح المصري اذكى فلاح في العالم وبيشتغل بحاجات بسيطه وبينهض النهارده بالزراعه بتاعته والارض بتاعته، لان الفلاح المصري النهارده من عند النبته ما يكون لسه طالع على ورقه ولا اتنين بيقعد يحضن على هذا الطفل ويتمتم عليها لغايه لما تكبر وتبقى شجيره او تبقى شجره او تبقى زرعه او تبقى محصول او ثمره. فالفلاح المصري عنده ولكن التقصير من هو الفلاح. لو في تكنولوجي موجود وحد هيقول له هنعمل لك التكنولوجي ويطبق التكنولوجيا ده بالعلم، الفلاح مش هيتاخر، والفلاح هو اللي هيدفع الفلوس. الفلاح مش هيتاخر وتقسط عليه هذا الامر، والفلاح تبقى عنده ري بالتنقيط وري بالرش وري المحور والكلام ده كله. الفلاح المصري لن يتاخر ولن يتوانى، وهتبقى هتفيد بالعكس. ده الزراعه بالتنقيط وبالرش بتجيب انتاجيه اعلى من الري بالغمر. ولكن هذا الموضوع مكلف. هل الدوله هتشيل مع الفلاح؟ هل الفلاح هيشيل الموضوع لوحده؟ هل هتساند معاه في هذا الموضوع؟ هو ده الموضوع اللي بنتكلم فيه، اللي هو على الدوله ان هي تساعد الفلاح المصري في التنميه الزراعيه وفي مساعدته في استخدام التكنولوجي في الزراعات الحديثه. خلينا نتكلم افقي وايضا بعلم اجتماع ريفي. الريف المصري الحديث وحضرتك اشرت اليه وهو من انجازات 30 يونيو، انجازات السيد رئيس الجمهوريه السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي. سماته ايه على مستوى شكل الفلاح فيه ايه؟ يعني احنا اهملنا الفلاح في لما نقدم له خدمات على مستوى القريه، فما كانش فيه مدرسه لابنه، فابنه كان بيمشي 10 كيلو علشان يروح المدرسه الابتدائيه الى غير ذلك. شكل الريف المصري الحديث
الوقت انت يعني عندنا في الريف المصري الحديث طبعا عندنا مدارس على اعلى المستويات موجوده في مصر، فيها برضه تكنولوجيا عالي، ولكن برضه عندي اشكاليه موجوده في موضوع يعني عدم وجود المدرسين او في بعض المدارس في عندنا في المحافظات الاقليميه. عاوزين الموضوع ده طبعا ينحل هذه الاشكاليه لموضوع ان يكون المدارس كامله العدد من المدرسين، وان احنا نقدر نساعد الطلبه. طبعا عندنا الوحدات الصحيه برضه في الريف، وحدات صحيه باعتبار فنادق موجوده في داخل الريف، ولكن برضه فيها اشكاليه، فيها عجز او بعض العجز، تخصصات بعض العجز في بعض الوحدات الصحيه. وعندي في دائره بتاعتي حتى في صن الحجر ومنشيه عمر والحسينيه الطبيب بيروح واخد 3 وحدات، يعني بيروح كل يومين وحده، وطبعا ده المرض ده بيجي لك في اي وقت مش هستنى. فده طبعا لابد ان انا ازود عدد الاطباء في الريف، وخاصه على مستوى الجمهوريه. بتتكلم على الدرجات بس، الموضوع ده منتشر على مستوى الجمهوريه، وده بنادي بس الدراسه التحسيسي فيه ان احنا عملنا قانون التامين الصحي الشامل اللي بدا في بورسعيد، والرئيس عاوز يطبق هذا الموضوع عشان تبقى التامين الصحي حق لكل مواطن، العامل والفلاح والميكانيكي وكل المهن لغايه الطبيب. هو التامين الصحي الشامل اللي هو فعلا هيطبق، وده اللي هتبقى فيه نقله نوعيه في الصحه. واحنا بنقول طبعا الصحه ده السيد الرئيس حتى نوه في خطابه الاخير على الصحه والثقافه والتعليم. الثلاث حاجات دول هو كان بيشيد بيهم السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي في دورته الثانيه في الرئاسه بناء الانسان. فده طبعا الموضوع ده كلنا عاوزين ان احنا يكون عندنا الثقافه وعندنا الصحه وعندنا التعليم، وده طبعا موضوع السيد الرئيس يعني احنا كلنا بنساند في هذا الامر ليتضح للمواطن. طبعا احنا في ثوره 25 يناير و30 يونيو طبعا المواطن البسيط من ارتفاع الاسعار، ولكن هذه هي القرارات التي تبني البلاد. وان احنا برضو عايزين ان احنا المواطن ده يحس الامور صعبه ماشي، ولكن انا عندما لما اروح مستشفى الاقي خدمه موجوده. نعم. ساعتها انا مش هبص ان انا الظروف المعيشيه ضنكه او غيره، ولكن لما اروح الاقي خدمه. نعم. هذا الامر لم يتضح حتى الان، وده اللي بنطالب بيه ان احنا على الاقل يكون انا لما اروح مستشفى الاقي الخدمه بتاعتي موجوده، اروح مدرسه الاقي ابني بيتعلم كويس. التسخيف طبعا ده مش انا اسيب التسخيف لاي حد يثقف، انا عاوز تبقى مؤسسه حكوميه، لان انا ممكن مش امل لحد انه يثقف ابني ويحرفه عن المسار الصحيح والدين الوسطي الحنيف اللي احنا طبعا فيه بنتكلم فيه، يكون عن طريق مثلا وزاره الشباب ان هي تتبنى هذا الامر التثقيفي، او من داخل المدرسه او من داخل الجامعات او المعاهد. انما انا ما اسيبش الموضوع ينحرف الى بعض الجمعيات الاهليه، وده ممكن بقول بعض الجمعيات مش كل الجمعيات اللي ممكن تدي انحراف للمواطن او للانسان المصري. خلينا ننتقل الى ونحن نتحدث على الان في مجال الزراعه وملف الزراعه راسيا. هناك زراعات محميه او ما يعرف بفكره الصوبه بتدي زياده في الانتاجيه ما بين 3 أضعاف الى 11 ضعف على حسب نوع الصوبه، وهناك تكنولوجيات عاليه في هذا الموضوع تعتمد على درجه الحراره والكيماويات المضافه وانها تزول من النبات وبتحتاج نوع معين من الرعايه. اين الزراعه المصريه من هذه الفكره؟ طبعا لاول مره في تاريخ مصر ان 100,000 صوبه تم فعلا انشائهم واخدهم الجمعيه الوطنيه القوات المسلحه لانشاء هذه الصوره جهاز الخدمه الوطنيه وجهاز الخدمه الوطنيه. وبالفعل النهارده بداوا في العاشر من رمضان، وبداوا في محمد في اسكندريه، والنهارده بالفعل حتى الارض الصخريه في الصوب ارض صخريه مش هنجيب زراعه، هم بيجيبوا لها ماده تربه من الخارج. المتر كنت مع اللي هو محمد عبد الحي واتكلم على الموضوع، المتر من الخارج الماده دي احطها على الطبقه الصخريه وازرع فيها ب 2 جنيه او حاجه، يعني حاجه مش مكلفه يعني. فبداوا حتى يزرعوا على الاراضي الصخريه، استغلوا الاراضي الصخريه في زراعه عليها الزراعات المحميه منها الصوب الزراعيه. واللي هم طبعا بنقول ان الصوب دي اللي هي بتزرع المحاصيل، بنقول عارف الفلاح ان انا ممكن ازرع زراعه الصيف في الشتاء وازرع زراعه الشتاء في الصيف تحت هذه الصوب، وان هي ممكن يجيب الميه بتاعتها من البخر من الجو من الضباب او غيره. التكنيك اللي بنقول عليه اللي هو العلمي ان هي لما بنزل الضباب وبننزل الميه على ظهر الصوبه فبتاخد هذه الميه والرطوبه بتنزل على النبات نفسه. وان انا مع عمليه البخر بتاعت النبات برضه بستغلها تاني وبرجعها تاني، فانا برش الميه وبستغل هذه الميه لهذه الصوب وببدا اصدر
في هذه الصوب ال 100,000 صوبه بتحكم فيهم، ان انا اقدر مش يكون عندي متبقيات المبيدات اللي انا دول كثيره رفضت ان او حصل اشكاليات مع بعض المصدرين. فالنهارده ان انا اقدر اتحكم في ان انا اعالج بالفيروسات المفترسه للحشرات، وان انا اقدر ان انا ما احطش المبيد الحشري اللي هو يقدر ان هو يبقى في المتبقيات النبات او المحصول. وان انا عندي اشكاليه برضو ان انا ممكن ان انا اروح اجمع كفلاح عندي اجمع قبل انتهاء مده دخول يعني انا مثلا مكتوب على العبوه عدم دخول او عدم جمع المحصول الا بعد 15 يوم. ممكن الفلاح السعر غالي في السوق يستعجل ويروح يجمع وهو لسه عنده متبقيات موجوده لان ما وقفش او ما استعملش التعليمات الموجوده على عبوه المبيد. في هذا الامر اتحكم في 100,000 صوبه ان انا اتصدر للخارج واجيب عمله صعبه، وبعرف حتى ده خلي بالك الصوب دي مش موضوع زراعه بس، ده موضوع زراعه وسياحه. سياحه بمعنى ايه؟ ناس كثيره تيجي تقول لك لا يا عم ده ممكن الاكل المصري والفنادق المصريه فيها متبقيات مبيدات موجوده. لا انا بقول لك انا عندي اهوت الصوب، وعندي بقول لك كل الفنادق الموجوده في مصر على مستواها كلها واخده من هذه الصوب ومظبوطه تمام. فببدا اجيب سياحه سياحه للسياحه والسياحه الزراعيه. وان انا طبعا بان انا اللي علمت العالم كله زراعه واحفاد طبعا يعني احفاد احنا اثار وتاريخ موجود في مصر من عهد الفراعنه والزراعات موجوده ومنقوشه ان الفلاح المصري ازاي استعمل الشادوف وازاي استعمل العمليات البدائيه وزرع عليها. النهارده بنقول للعالم كله تعالوا اتفرجوا على المصريين وعظمه المصريين في ان هم يقدروا يرجعوا الاقتصاد الزراعي مره اخرى تحت قياده السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي. النهارده اللي انا بقول لو كلنا نشتغل زي عبد الفتاح السيسي من وزير ونائب في البرلمان وفلاح فعلا بجد ننهض بلدنا، وان احنا ما نضيعش وقتنا في ان احنا لابد كلنا ان احنا نعمل، والعمل هو ان شاء الله اللي ينهض به مصرنا الحبيبه. النائب رائف تمراز وكيل لجنة الزراعة والري بمجلس النواب ومؤسس نقابة الفلاحين، شكرا لك شكرا جزيلا. كل سنة وحضرتك طيب.